ها؟ هلا بهلوة، انت وين جايبني؟ جايبك بمكان دسم. اي والله دسم. اي نعم. يا كرام، اليوم سناباتنا غير. سناباتنا بهالمكان الجميل في متحف الباحث في تاريخ الكويت، اخوي فهد غازي العبد الجليل. مساك الله بالخير اخوي فهد. هلا ابو غازي. ابو علي، مساك الله بالخير. اخوي صلاح الفاضل جاي بمكان جميل، وراح صديق عمر دارسين ويا بعض، بس تفاجأت بهالمكان الجميل. بسوي لكم جولة جميلة، تحملونا إذا السنابات زادت اليوم على تاريخ الكويت وبعض الأسر الكويتية. نبدي وين شخلي. أنا ببدي من المدخل. تشرح لنا شنو هالطوفة؟ هذه طبعا فيها كتب نادرة عن تاريخ الكويت. من أندرها هذه طبعا العراق يطالبون بالكويت من 61 ايام عبد الكريم قاسم، فاصدروا بادي قوي. زين. لا تاريخ هذا يعني صحيح. هذا 3 كتب حقيقة الكويت، كانوا يدعون تبعية الكويت لهم، ردوا عليهم الكويت في عام 61 حقيقة الأزمة بين الكويت والعراق. حتى في كتاب عراقيين مثل غالب عبد الرزاق حقيقة تآمر على الكويت، تعاطفهم مع الكويت ونفوا كلام عبد الكريم قاسم. هلا هذه هني مكتبة. هني طبعا هاي دفاتر الشيخ عبد الله سالم. هاي الدفاتر المدرسية اللي احنا الحين لحقنا على الشيخ يابر. هذه شوف ايام مكتبة التلميذ، دفاتر الشيخ عبد الله سالم شلون قايله. مطبعة السلام. فكانت هاي دفاتر الطلاب بالفترة الستينيات. هذه الخريطة من سنة 1737. ذكرت كاظمة مو الكويت. الكويت بدأت تسمى تالي. كان الاسم كان الكويت كاظمة. اي كاظمة او القرين احنا مسمينها كاظمة. حلو. هذه الصورة. هذه عندنا طبعا هني نقعت الخرافي. هذه ابو جاسم الحي القبلي منطقة جبلة. حلو. وفيها نقعتين حق الخرافي. في نقعة مو مبينة اللي هي نقعة احمد الخرافي. وفي نقعة فلاح الخرافي اللي هذه نقعة فلاح الخرافي مشهورة. انزين. وين مجلس امه من مجلس امه عدال هني صوب نقعة العثمان. فريج العثمان. نقعة العثمان يعني هي الحين حاليا مجلس الامه. اي مجلس امه. ونقعة العبد الجليل جدكم. اي نعم. ونقعة الصقر هذا فلاح عبد المحسن الخرافي. وتحت احمد عبد المحسن الخرافي. احمد عبد المحسن الخرافي. ما شاء الله. هذه نقعة الخرافي كانت جبال السيف. نقعة غنيم. وبيته وديوانه مقابل النقعة. نقعة الغنيم اللي الحين السيف نقدر نقول. العودة قصر السيف. هذه 3 نقع، عبارة عن 3 نقع، نقعة سعود ونقعة غنيم ونقعة الشيوخ. اي اكبر واحدة هذه. سموها نقعة عودة، سموها البلط البحري. ما شاء الله. ابو علي شنو نشوف مجرى مائي داخل هني؟ لا مو مجرى مائي، هذا السوق. سوق التجار. هذا سوق التجار. بهيته يسمونه بهيته. هني القصر. ما شاء الله. هاي الفرضة اللوية هني. هذا اقوى سوق في الكويت. بناء الكويت القديم. هذا. هاي الفرضة. زين، نتكلم عن اي سنة الحين هالمرحلة؟ هذه يمكن اعتقد الاربعينات. اواخر الاربعينات. قبل التثمين اكيد. هذا علم الكويت اصلي. وجاسم صجي. اي بالثلاثينيات. علم بوم. ما شاء الله. اي والله. علم بوم بالثلاثينات. كانوا شكل الكاف على شراع. اي كانوا يصنعونهم اعتقد ببريطانيا. بس يجيبونهم بالهند، يعني ما يروحون بريطانيا يشترونهم من الهند. هذه لوحة أصلية؟ هذه طال عمرك ابو جاسم يصبونها في لبنان. اي سنة؟ هذه بالستينات، بداية الستينيات. وهذه نفس الشيء. هذه بالستينيات. كانوا يصبونهم، يسمونهم لوحات صبونهم كانوا في. وهذه صجية؟ خياطة. هذه سنجر عاد. سنجر معروفة ها؟ اي يعني امهاتنا ويداتنا يذكرون كلهم يخيطون فيهم. اي ما شاء الله. يا سلام. بس هذا بوشي كولا بالخمسينيات. هذا مشروب غازي. شوف علم الكويت القديم. وهذا طبعا كما فروت عصير فواكه. شوف علم الكويت القديم. هذا بالخمسينات بعد. ما كان في بيبسي؟ ما كان. لا في. الحين بوريك اول اصدار حق بيبسي بالكويت. هذا زمزم. هم شوف علم الكويت القديم. شنو طعمهم؟ ما ادري. هذا اول اصدار حق بيبسي ابو جاسم. شوف مش مكتوب ورا الكويت. زين. هذا اول اصدار بالخمسينيات. بيبسي. حلو. بيبسي الشركة العالمية. اي بيبسي الكويت طبعا. وكلائها اعتقد صقر يمكن الحميطي. مجموعة. اي هذا طبعا نفس الشيء. هني هذا كيتي كولا بوقطو، يسمونه مشروب بوقطو.
صدق؟ اي ليش؟ كيتيكولا. هذا لانه قطو هنا عليه. شعار قطو. اي شعار قطو. هذا بالكويت بعد نفس الشيء. فهذه مجموعه مشروبات الغازيه. هذا زقاير. هذا زقاير غازي. هذا زقايرك؟ لا ما ادري ادخل. هذا بالاربعينيات. هذا الزقاير إيه. غازي كانوا يبون الكويتيين من العراق بالاربعينيات على الملك غازي. هذا مو مفتوح جديد. هذا لو تشرب منه جقاره الحين تودع. تبدع. تصور. اي والله. هذه طبعا من هالكشخه؟ هذا محمد عبد الوهاب. إيه. انا من محبينه. هذا طبعا صوره اصليه حقه. إيه. هذا عبد الحليم. وهذا هنا تذكره اصليه حق عبد الحليم ونجاة الصغيره. رجان عالية الكبير مدرج لبنان حفلة 69. سنة 69. اي 69. سعر تذكر مدرج لبنان كرسي سعر 10 ليرة 10. يعني كم يا اللبنانيين؟ هني طبعا هذا مجموعه الكاسيت. الكاترج. هذا الكاترج. اي كاترج. طبعا عبد اللطيف الكويتي. عندك سلام. مجموعه عبد الله فضاله. عندك يعني شو اسمه انا ما ادري اذا تشتغل يمكن او لا قوية. اي عاد اذا تشتغل حسافه. اشوف اذا تشتغل لان اي لا حسافه ما فيها باتري. إيه. يعني هذا مرزوق سعيد لاعب منتخب مرزوق سعيد. حمل كاس الخليج عام 74 74. الدوره الثالثه. هو الدورة الثالثة. هو الكابتن. الرياض نسولف معاك. هو الكابتن الدورة الثالثة. ايه وعنده البوم. عنده اي بطل. حتى حمد ابو حمد ترى. إيه. هذا حمد ابو حمد. ايه يعني صدق؟ اي والله يعني ما شاء الله مواهبهم وايد لاعبين قبل. بطرانين مواهب. إيه. هذه عوده يسمونها مو عوده. إيه. هذه توب يا البحر. عودة المهنة. عوده مهنا. هني عندك طبعا هذا صندوق المبيت. هذا صندوق اصلي. إيه. وهذا يسمونه صندوق مشبنج ياخذونه اهل السفر للهند. هذا عمره يمكن من 80 ل 100 سنه. يعني هذا كشخة الحين. هذا كشخه. ليش يشبنجونه يحطون على الاحبال؟ ليش؟ عشان اذا طق او النحاس بالمركب. مال البحر اي ما ينتلف. حماية. اي حمايه له. يا سلام. وهذا ليش سموه صندوق المبيت؟ هذا لانه يبيتون في الهدوم ابو جاسم. كانوا يحطون هدوم ويبيتونها. حلو. فيسموه صندوق. ولازم كل صندوق فوقه سله يسمونها سله روط. هذا هم يحطون اغراضاتهم بهالسله هذه. ليش سموها روط؟ روط ما ادري عاد يمكن خشب ولا شيء بس انه يسمونها سله روط. هني نفس الشيء. هني هذه معطيتني اياها الله يرحمها خالتي. الله يرحمه. طبعا هذا القوري مال يدتي هدبه العدساني. الله يرحمه. هذا بالاربعينات. ليش صغير؟ شو يسوون فيه؟ صغير. هذا حق شوف كبيراته. اي والله صغير. اي بس يستخدمونه. يستخدمون هذا مال يدتي. وهذا هني عندك طبعا بعض المشروبات الغازيه الثانيه. الصباح وكيل الشيخ دعي سلمان سماه الصباح. اي سماه الصباح. هذا مشروب كذلك غازي بالخمسينيات والستينيات. هذه اي هذا البشتخته. هذه اللي بالاسطوانه. هي مشتخته. هي مشتخته. البشتخته الصندوق مشتخته فيها اسطوانات غوانات انا يسمونها. اعرفها بشتخته. اي لا هي المفروض مشتخته صندوق الطواش. فهذه صوتها يرن ما شاء الله. يعني صوتها عالي. هذه اول بطل ماي في الكويت. هذا بالاربعينات. هذا لما تقول لك اول شركه ماي اسمها ماي الكويت. انتجوا شركه النفط نفط الكويت المحدوده بالاربعينيات. هاي شنو الرسائل كلها؟ هذه الله يسلمك فيها طبعا بعض التجار يعني اذا تبيني اقول اسمائهم ولا. اي هذه كيف؟ اي هني هذا سعود شنار المطيري اي مع ناصر البدر. أي. سعود شنار ترى ماخذ بنته احمد القاص. اي وهذا ناصر البدر. هذا طبعا طواش ناصر البدر. اي ما شاء الله. اي شاعر الكويت. فهد بروسلي. هذا رسم الفنان ابتسام العصفور. يعني ما قصرت حقيقه فعلا يعني شاعر قدير. يسمونه شاعر الكويت الاول شاعر الكويت الشعبي. شكرا يا صحيفه يوميه ناطقه. ابتسام على هاللوحه الجميله. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا كم سنه جمع فيهم؟ هذا والله يعني من التسعينيات تقريبا ابو جاسم. انا اعشق التراث. هذا خوش صوره. هذا طبعا الشيخ احمد اليابر مع الملا صالح الملا. وهني طبعا بعض هذا يمكن معتمد البريطاني. يد صالح؟ يد هي. هذا الملا صالح راعي الديوان. هو ديوان الملا. اخوه راشد الملا. حلو. اخوه راشد الملا. الله هذا يرحمه. رساله منه. رساله من الملا صالح حق منو؟ حق اخوه راشد بنبي. راشد اللي هو طبعا فرع الدكتور بدر الملا. اي فرع راشد. شوف يكتبون بنبي. هاي يكتبون منطقه. اي بنبي. حلو. وهني هذا قانون غواصين. في قانون لهم كان؟ اي هذا. هني لنتوقف قليلا يا ابو غازي. اي نعم. احنا توني ادري في كان قانون حق الغواصين. غواصين. هذا طبعا نادر. اول شيء هذا هديه من مجلس الشورى الى راشد بن احمد بن رومي. منو راشد بن احمد؟
احد مدوني هذا القانون كان امير الغوص راشد بن احمد، وكان الغوص كان لهم امير؟ اي كان امير الغوص، اخر امراء الغوص راشد بن احمد الرومي، قبله كان ابوه. شنو احد القوانين؟ هذا طبعا صارت مشاكل بين البحريه والمواخذه، فدائره محاسبه الغواصين اصدرت القانون عام 39 عفوا اسسوها 39 اصدرت القانون عام 1940 فينظم العلاقه بين الناخذه وبين مالك السفينه وبين البحريه. ثلاث اطراف. ثلاث اطراف. وبعدها شنو طلع القانون؟ قلت لي قانون السفر. قانون السفر. يعني ينظم عندنا غوص وعندنا سفر شراعي اللي هو اللي يروحون صوب بومبي وصوب. هم صار لهم قانون. صار لهم قانون. شوفوا يا كرام، هذه صوره حق الكويت. متى ابو علي؟ 51. وهذا السور؟ سور الكويتي قبل هدمه. سور الكويت قبل هدمه. شوفوا هذا الخط قبل لا ينهدم. اي سور؟ سور ثالث؟ ثالث نعم. السور الثالث. هذه كل الكويت. هذه مدينه الكويت. هذا عبد الله السالم الله يرحمه، صباح السالم الله يرحمه. اول مره لوحات قبل. شنو بتوريني بعد؟ شوف اوريك شغله وغازي. هذه صوره نادره حق الشيخ عبد الله السالم وهو يضحك. انا سالت عبد الحميد الرويح صاحب مكتبه الرويح اول مكتبه، قال جاي رئيس سوداني وضحكه، قال خفطين الرئيس السوداني. فشوف شلون يعني يضحك من قلبه. نادر ما تشوف شيخ عبد الله السالم، صورة نادرة انه يضحك. صح. هذه كويتية قبل؟ هذه اعلانهم؟ اي اعلانهم. شوف شلون حالاتها ما شاء الله. هني هاي طبعا صورة هم تاريخية. هذا الشيخ سالم المبارك. وينه؟ هذا الشيخ سالم المبارك حاكم الكويت التاسع من 1917 الى 21. لا يا جماعة المتحف ثقيل. شنو هذا؟ هذا اول دليل تلفونات بالكويت. ايش مكتوب ابو جاسم البرق؟ ولا سلك المحدودة. المؤسسة فيه بريطانيا العظمى، مصلحة التلفون الكويتية. دليل التلفون اي سنة؟ 42. 1942. ما شاء الله. ماكو ترى يعدون على اصابع اللي عندهم تلفونات. اي والله. الدفتر هذا كله تلفونات؟ اي يقول لك اول ما كم رقم؟ ماكو شيء. شوف يعني الحين كل واحد كم رقمه؟ رقمين. اي والله رقمين. رقمين. الارقام قبل الرقمين كانوا علي. اول شيء الانستراكشنز تعليمات. يقول لما يطلع التلفون رن قول الو. لا لا لا. يا سلام. هاك لا يصير في شيء. وهذا طبعا مرحله لاحقه. هذا كبر الدليل. اي كبر الدليل. هذا عام يمكن 55. كم صار 3 ارقام ولا 4؟ صار يمكن 4 ارقام. شوف علم الكويت القديم 4 ارقام. هذا بالخمسينات 55. متحدي يطلع تلفون يدي. خلينا نشوف يقدر ولا لا. هذه ارقام عوائل الكويت. اليوعان، شايع، ساير، كلهم. شيخ فهد سالم صباح. زبن. هذا الشيخ كان عنده ارقام وايد هني. زبن، بهبهاني، محرفي. هذا محمد سلمان العتيبي. شوف العوائل كلها. يعني كل واحد يدور عائلته. منطقة باء. عرفت شو منطقة باء؟ شويخ. ايه شويخ باء. ايه شويخ. اللي ساكنين ما شويخ. يسمونها شويخ كانت. ها. منطقة باء. منطقة باء. ها. ايه. شويخ قبل. باء اللي فيها الجمعية. ايه. ألف اللي فيها المستوصف. فارس. هني هذه رسالة نادرة جدا نادرة. هذه من هلال بن فجحان المطيري رحمة الله عليه إلى الملك غازي. هذه بالثلاثينات. ملك غازي مال العراق؟ لا العراق. يعزيه بوفاة عم الملك غازي الملك علي. هذه صورة هلال بن فجحان من أكبر طواويش الكويت ما شاء الله. هلال فجحان المطيري. وهني عندنا شيء طبعا حق
سالم بن لوفان العازمي. حلو. هذا طبعا من اكبر هم الطواويش والنواخذه، هذه 1890، استشهد بحرب الصريف 1901. وهذا طاحوس بن شديد العتيبي كذلك ناخذه ما شاء الله. يعني شوف البحر ترى باديه وحاضره ما شاء الله. اهل الكويت كلهم بدو حضر. اي كلهم اشتغلوا بالبحر. حلو. رساله من الشيخ مبارك يذكر فيها طبعا احمد الغانم اللي هو المجبر، ناخذه وتاجر معروف. احمد الغانم ابو يوسف الغانم، يوسف احمد الغانم. حلو. ويذكر عبد النبي بن قاسم. عاد ابو علي يمكن يعطيك عبد فكره. النبي حجي قاسم هذا بيته عنده بيت كبير في صوب براحة مبارك ومسجد مبارك. حلو. كان تاجر من التجار الكبار معروفين. من الحين في سلالته ولا؟ يسمونهم عيال حجي قاسم. عيال حجي قاسم. الله يرحمه. الشيخ صباح السالم رحمه الله عليه حاكم الكويت. عام 57 يتشرف بدعوة لحضور حفلة زفاف نجلة سالم، وذلك في الساعة 7 من مساء الخميس موافق 17 أكتوبر 57، وسيكون اجتماع بقصر السالمية. يدعو الناس لحضور عرس ولده. عرس ولده سنة 57. هذا الأصلية الدعوة. سالم الأصلية. صباح السالم اللي بيتزوج. اي رحمة الله عليه. الله يرحمهم كلهم. ابو غازي الحين بنشوف هالفقرة اللي هي فقرة المستندات الحكومية القديمة. هذا من أول جواز. جواز شنو؟ هذا جواز سفر كويتي. اي سفر كويتي. اي زين. وهذا طال عمرك ثاني جواز طلع عقبه بالخمسينيات. هذا طبعا حق شخص انت تحبه. وين الاسم؟ هذا رفيج العم جاسم الخرافي، طبعا خالي بدر جوعان. ونعم. الله يعطيه الصحة والعافية. اي هذا طبعا من اي والله كان صورته. اي والله يعني اعطاني اياه الله اهداء. يعطيه الصحة. رفيج الوالد جميل جدا. وهذا اول دفتر سياره اماره الكويت، دفتر تسجيل سياره. شوف مديريه الشرطه والامن العام، قبل اسمها تحولت بعدين داخليه. هذا اول شكل يمكن اوائل شكل ليسن سياره. هذا ليسن. اي شوف علم الكويت القديم هذا بالخمسينات. شوف هنا بالخمسينات. ليش؟ سيكل. هذا رخصة ركوب دراجة مكتوب سيكل. سيكل. ليسن سيكل. وهذا قاري. حتى قاري كان لا لازم. اي قاري. هذا طبعا معارف الكويت سنة 53. هوية الله يرحمه اسم الطالب العم حمد عبد الله الصقر رحمة الله عليه. الله. هذه شنو؟ هذه معارف الكويت. هذا كان في اي دي هوية معارف. هذه المدرسة المباركية. أول مدرسة بالكويت. هذه بطاقته. ابو غازي شنو هذه النالية خريطة. طبعا النالية الخريطة البحرية. هذه طبعا الخريطة كان يستخدمها ناخذها إذا دش الغبة أو بحر العرب متجه إلى الهند. فكل بندر أو كل مينا له نالية. نالية اسمها بالكويت. مصطلح نالية راح جمعها نوالي. أنا سويت برنامج في قناة الراي سميته النالية. يعني أبي أحيي هذه الكلمة اللي اندثرت مع مرور الوقت. أبو علي من وين يبدي هذه المنطقة؟ المنطقة؟ من مربط إلى مصيرة. جزيرة مصيرة معروفة حق حد هذا. اي معروفة الكويت كلها. المربط هذه موجودة في صلالة. طبعا الخريطة تاريخها 1890. ما شاء الله. 1888. الحين خلاص ماكو شيء اسمه خرائط. لا ماكو. كارمن والحياة سعيدة. ابو غازي قاعد يفاجئني، خاش لي مستندات حق جدي الله يرحمهم ناصر الخرافي. هذا طبعا العم ناصر الخرافي داز حق جد والدي احمد العبد الجليل عام 1000 وتقريبا و800 اعتقد و95. كان العم ناصر الخرافي في بندر البحرين الى بندر بمبي. كان يد الوالد كان عايش في بمبي فتره. امور تتعلق بالتجاره. اي امور كلها تتعلق بالتجاره واسعار البضائع. فناصر الخرافي وهذا كذلك من ناصر الخرافي. هذه كلها من 1895 الى 1901. يعني صار لها اكثر من 130 سنه تقريبا. يعني عمر هالرسائل الاصليه هذه من ناصر الخرافي الى احمد العبد الجليل. هاي طبعا من الكويت الى بمبي، وهني من الكويت الى بمبي. يعني تجاره قديمه بالعائله. وناصر الخرافي ترى عمل خطه حلو ما شاء الله. يعني مقارنه بالخطوط انا شفته خطه حلو. طبعا يقول له ان اسعار البضائع كل بندر نروح له كان يتنقل ناصر الخرافي بين هذه اهم فقره عندي. لما قال لي بعرضها عليك قلت خلنا نختم فيها. هذه فقره الجرايد. عنده ابو غازي الصحف اعمارها يمكن فوق 60-70 سنه. واخترنا افضل المانشيتات بالجرايد. وبنبدي بجريده الراي العام 1964. المانشيت شنو؟ مجلس الأمة يوافق على منع استيراد الخمور ويشدد العقوبة. شوفوا
هذه السنه او اليوم اللي منعوا فيه الخمر بالكويت. وبعطيكم معلومه بعد اذنك ابو غازي لو تمسك الجريده. لو تلاحظون الصفحه الاولى انذاك ما كان فيها ولا خبر محلي. طول عمرها الجرايد الكويتيه ليه بعد التحرير وهي الصفحه الاولى دائما الاخبار العالميه. متى صارت الاخبار المحليه تجي على الصفحه الاولى؟ بالتسعينيات الين وصلنا مرحله بالالفينيات الصفحه الاولى كلها ما فيها ولا خبر عالمي. كل الاخبار رغم ان الصحف العالميه ابو علي كلها الاخبار العالميه تصير بالصفحه الاولى، الشرق الاوسط وغيرها، الا بالكويت. وتاكيدا لكلامي شوفوا الخبر هذا مال منع الخمر بالكويت تقراه تفصيله وين؟ بالصفحه الرابعه. هني ما يحطوا لك شيء. الله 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 اشرح. شوف احنا علاقتنا مع المملكه العربيه السعوديه شقيقه علاقه تاريخيه. فطبعا في عام 1961 لما قاسم الكريم قاسم هدد الكويت حاكم العراق طبعا شوف ايش قال الملك سعود. هذه جريده حماة الوطن. الكويت بلد عربي مستقل. الملك سعود نحن مستعدون لمواجهه كل خطر. كفو. تصريح قاسم طبعا هي الملك سعود الكويت صدع للصف العربي. اي قال اللي يمس الكويت يمس السعوديه. كفو. هذا طبعا شقائنا في المملكه العربيه السعوديه دائما طبعا لما من الستينيات. اي لما يقول المملكه طبعا الشقيقه الكبرى فعلا يعني هذا قول وفعل. يعني التاريخ يؤكد هذا الشيء. النص الحرفي للدستور مجلس تاسيسي عام 62 قبل اصدار الدستور صدر في 11/11/62 هذه 15/7. والخبر حاطين نص الحرفي لمشروع الدستور. فكانوا يشركون الشعب المجلس التاسيسي على اساس اذا اي احد عنده ملاحظه او فهذا كان تواصل جميل في ذاك الوقت بين يعني المجلس وبين الكويتيين. حلو. البيوت الكويتيه ذوي الدخل المحدود. اي هذه عجيبه. هذه ب 67 بجاسم بناء 8000 منزل لذوي الدخل المحدود. سنه 67 اي اول سنه يبنون فيها بيوت حق الكويتيين. اي ذوي الدخل المحدود. وين بدوا؟ شاميه؟ بدوا شاميه ابو علي ولا؟ والله اعتقد يمكن شاميه لان شاميه كونها اقرب منطقه حق الشاميه والفيحة والدسمه كانت ثلاث مناطق. شويخ دخل محدود لا شويخ ما فيها دخل محدود. شويخ ما فيها. الله يرحمه. سكت القلب الكبير الشيخ عبد الله السالم. اي هذا يمكن افضل منشيت قريته يعني خبر وفاه الشيخ عبد الله السالم. هذا طبعا كان الرأي العام من كان رئيسه؟ العم عبد العزيز سعيد الله يرحمه. اي هذا طبعا عميد الصحفيين. هذا في 65 25 تشرين خلينا نشوفها بالانجليزي. اي نوفمبر 25 نوفمبر وتوفى 24 نوفمبر. الله يرحمه. هذا المانشيت اللي نزل على خبر وفاته. الحين الختمة عادان الختمة عاد علي بسويهي موجود. تاريخ عريق. ما يقدم هدية حق اخوه ابو غازي وعلي. مشكورين على هالمعلومات. يا سلام. هذه الهدية من علي اللي محتفظ فيها. اعتزال عزيز حسن اول لعبة لي مع الفريق الاول الدوري العام. اي سنة؟ سنة 93 موسم 92 بالشتاء لاعبين؟ ايه بس كلها مباراة قولت مباراة العربي 2-1 غاد فيها. هذا جولد جول فوز. اول لعبة لك؟ اول لعبة لي الدوري العام. كفو. كفو. سهل يا فهد. ما قصرت. هذه طبعا يعني أنا كل ما أسولف يطلع لي مستند جديد. هذا المستند صراحة جدا مهم. هذا المستند سند استلام تاريخ 1939. قبل تجار الكويت لما كانوا يرجعون بالبضاعة كانوا دائما يدفعون 4% رسوم للدولة اللي هي هذا الرقم 400 من قيمة المبلغ. وهذا المستند أصلي كان دافعها الله يرحمه ناصر العيسى. شوفوا الاسم. هذا كان أحد تجار الكويت عيسى البواطو اسمه. عيسى البواطو. وبعدها لما مسكوا البلدية تجار الكويت اقترحوا على الحاكم آنذاك أن البلدية محتاجة رسوم ونبي نزيد عليها نص بالمية. عدل أبو علي. نعم قالوا احنا مستعدين نساهم وبحيث انكم انتم تقطعون منا نص بالمية زيادة على 4%. فكانت 4%. بعدين اقترحوا التجار انه يزيدون نص صارت 4.5. وبعدين تأسست شنو؟ دائرة المعارف. عرضوا نفس التجار
قالوا للحكومة أيضا إحنا مستعدين نساهم في مصاريف إدارة معارف عن طريق ندفع 0.5% للجمارك، فتصير 4.5 مع نص 5%. 5% يدفعونها تمويل خزينة الدولة. وبعدين عدت هالسنين الين جات مؤسسة الكويت التقدم العلمي. اي لا بعدين هي دائرة الصحة ودفعوا ايضا 0.5%، فصار قاموا يدفعون 5.5 للجمارك. حلو. اي نعم. وطبعا استمروا في هذا الى ان ظهر جات مبادرة منهم ان احنا نبي نساهم في العلم حق عيالنا. نعم. هذا دور التجار. وطلع مؤسسة الكويت التقدم العلمي نفس الفكرة التجار بعد سنين طويلة على الشيخ يابر الأحمد انهم ايضا يبون يساهمون يعني تجار كتجار ابو علي بيساهمون بخدمة البلد. نعم، بحيث يدفعون نسبة من ارباح الشركات الى مؤسسة تعنى بالعلم وتطوير يعني حياة البشر من ناحية صحة وبيئة وكذا، فاقترحوا انشاء مؤسسة تعنى بهذا الامر، اللي هي الحين نشأت مؤسسة الكويت للتقدم العلمي اللي يرأسها حاكم الكويت الشيخ يابر الأحمد. أنا ذاك الله يرحمه. وما زالوا يدفعون هذه النسبة إلى اليوم 2.5%. نعم. أي شركة مدرجة ببورصة الكويت ليه اليوم لازم يدفعون حق هذه المؤسسة اللي تخدم الكويت وعيال الكويت وتعليم والعلوم والبيئة والصحة، منها مثلا معهد دسمان للسكري، منها المركز العلمي. صحيح. نعم. أبو علوة، ترى يا جماعة غير إنه لاعب محترف بالكرة، غير إنه لاعب ورقة شاطر، هم تاريخ قوي. مؤسسة الكويت للتقدم العلمي كان اختراع منه؟ الفكرة من الله يرحمه العم عبد العزيز الصقر. الله يرحمه. وهو اللي صاحب الفكرة. وقال لازم أهل الكويت يساهمون فيها. وترأسها منه أول؟ الشيخ يابر الأحمد. أول رئيس ما أحمد اليابر؟ لا الشيخ جابر الأحمد. يعني تأسست بعهد الشيخ جابر الأحمد. سبحان الله، الشيخ يابر المؤسسات العظيمة كلها طلعت بعهده. ما شاء الله. عبد العزيز الصقر رجل دولة رحمة الله عليه. عبد العزيز الصقر رجل دولة رحمة الله عليه. أكيد. هو اللي طبعا ترأس مؤتمر جدة الشعبي. صحيح. الرجل يستذكر. صحيح، مؤتمر جدة. مجلس الأمة الأول. مجلس الأمة الأول. وهو رئيس أول. وهو رئيس. الله يرحمهم.